اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والقلم دافع البلاء والوباء والكحف والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منفوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منفر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف البراء مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله حاكمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مكامه وكاب قوسين مكتوب والمطلوب مقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغربين رحمة للعالمين راحة للعاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمدا عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا
تسليما.